وين؟ وين الملايين؟ كلها كذب، كلها كذب. جينا هذا التوقيت استنكار لمحاولات التشويه الكثيرة الكبيرة اللي مست المرأة من قبل بعض المخربين والمندسين والأعمال المنافية للأخلاق. احنا استنكار هنا تمجيد لدور المرأة، جايين ناخذ دورنا، جايين ننزل ناخذ حقنا. هاي الحكومة الفاسدة ما نريدها. تظاهرات اليوم طبعا هي نسوية حتى نثبت انه ماكو شيء اسمه انه صوت المرأة عورة وما عورة، ماكو خلال هاي الامور. صوت المرأة ثورة وليست عورة، لان احنا قاعد نطالب بحقنا مثل ما الولد نص المجتمع، احنا كذلك نص المجتمع الاخر. احنا اكو ام واخت وزوجة وغيرها، احنا نربي الاجيال القادمة.